بلاش هو مش قاعدة. My love has come along. Messieurs, dames, bonsoir. مرحبا بكم، شرفتونا. من غير ما نطول عليكم، الليلة باش تشوفوا معنا حاجة très très spéciale. Sans tarder, on va vivre un moment magique. Et bien sûr, ما جيتش وحدي الليلة، جبت معايا Miss إزميرالدا. Miss إزميرالدا، Miss إزميرالدا، Miss إزميرالدا. اها، سامحوني اليوم ما جاتش، اما يظهر لي on est là باش نجيبوها، donc ركزوا معايا. Miss ازميرالدا. كما قلت لكم قبيلة، بالطبيعة باش نعيشوا un moment de magie، donc sans tarder ومن غير ما نزيد نضيع لكم وقتكم، باش نبداو ب un truc très très classique. Voilà، donc هذيا كيما تراو انتم توا فارغة، ما فما حتى شيء. ها كيما قاعدين تراو ما فما حتى شيء. نجم تثبت انت، تفضل ثبت. فارغة، زيد وريهم اللي هي فارغة Miss. Voilà، donc فارغة. ناخذوا الريش نتاع Miss ازميرالدا ونحطوه bien sûr لهنا، نخلطوا شوية ونزيدوا شوية magie. Voilà، et نشوفوا شنو نجمو نجبدوا. ترى اوه، عايشكم عايشكم. بالطبيعة بدينا ب numéro classique، ال numéro نتاع الحمامة. يلزمنا نسخنوا الصاله كما يقولوا باللغة الفرنسية chauffer la salle، ولكن توا الكلنا مع بعضنا باش نتعداو للامور الصحيحة. يظل وقيت Miss ازميرالدا. Oui, tout à fait. Et pour ça يلزمنا متطوع، ولكن مش اي متطوع، يلزمنا متطوع ما يخافش، متطوع courageux. من فضلكم نطلب منكم الهدوء التام بالنسبة لل numéro هذا. Miss ازميرالدا، اختار لنا متطوع عايشك. Voilà، كيما ريتو سي يحيى تخلى الصندوق اللي خرجت منه Miss اسميرالدا. Miss لا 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 لا، ما تخافوش، بالحق سي يحيى a disparu، اما miss اسميرالدا باش تمشي تجيبه. Miss، تفضل ادخل في الصندوق. Miss اسميرالدا مشات تجيب في سي يحيى. اما ما تخافوش، ويظهر لي ما بقى لي كان حل واحد، نمشي انا نجيبه. كما تعرفوه، biologiste تونسي نابغه، اكتشف اقوى formule نتاع vaccin اللي متعوض les vaccins الموجودين في العالم الكل. في اطار المشروع هذا، biologiste كان باش يقابل اكثر رجل اعمال influent في العالم باش يمول له المشروع نتاعو، يا اخي تخطف هو الفاليز اللي فيها ال formule. حصل ما لم يكن في الحسبان سي حموده. انا خايف كان العصابة يضغطوا عليه ولا يعملوا شي حاجة خايبة ويعطيهم ال formule وتطيح في دين des malfaiteurs. لا لا، ما نتصورش. سي هشام هذا حكيت معاه بالكدا بالكدا، يظهر فيه راجل صاحب مبادئ كمان. زايد زايد اللي تعملوا فيه، وطنيتي وانسانيتي مكسب مستحيل باش نطوعكم وباش نعطيكم اللي تحبوا عليه. الو، يلزم كود ظرفيه باش يتعبنا. تكلم، حل فمك، شنو هي الكود؟ هكا ولا هكا ما نجمش نعطيهم ال formule عمار، على خاطر tout simplement ال formule موجودة في ال ordinateur، وال ordinateur يتحل كان بال mot de passe. ما عنديش كود، ما نعرفش، حتى تعذبوني، تقتلوني، تفتفتوني، ترحيوني، مستحيل نقول، مستحيل باش الكرامة نتاعي نهترها. وبابا، بابا الله يرحمه اللي نقص حسك وهات الكود. يتكلم، حل فمك، شنو هي ال code؟ C'est pas possible، ما نجمش نفسر لكم parce que c'est difficile d'expliquer. Multiplié par 16 divisé par 2، algorithme يتعوض كل 5 شهور. C'est pas possible. Oui, M L C P à la puissance D multiplié par E racine carrée de la puissance 1 1 0 2 1. ال code c'est 4 0 4 0. أما شكرا على وطنيتك وعلى حبك للوطن يا أستاذ يحيى بن علي. كود غلط. الكود صحيح، يلزم clé de sécurité. شنو هي حكاية clé de sécurité هذه زاد؟ À part ça لازم تكونكتيه مع clé USB اللي هو عندي انا. معناتها ال formule ما تتحلش حتى لو كان عندهم mot de passe، على خاطر لازم ال clé هذاك يبدا connecté في ال ordinateur. برافو سيف، bonne initiative. شو كي تتسكبر، شنو هي حكاية ال clé de sécurité؟ ما نعرفش. ما تعرفش؟ في صبر، امشي فركسو، تحرك، ما نعمل عليك في حد شيء. لا لا، هنا هنا او في ظهري، في ظهري، ايه، حك. في ظهرك؟ فضلك معاك، هات ال clé، قلت لك. مش على ظهري، ايه، تسكت. مستحيل، لو كان تقتلوني، لو كان تفتوني، لو كان تعذبوني، مستحيل نعطي ال clé، مستحيل ما نعطيش clé، مستحيل باش نعطي ال clé. ما في باليش، ما عنديش. تقتلوني، تفتفتوني، ما نقولش، ما عنديش. ما عندكش؟ ما عند شكون؟ ما نعرفش، ما عنديش، ما نعرفش، ما في باليش. عند سيف نتاع البوليس، سيف نتاع البوليس. باهي، مادام عندك ال clé انت، ما تنجمش تعمل localisation تاع les ordinateurs نتاعهم؟ ايه، الحكاية مش لا لا، ما حشناش باش نلوكاليزيهم وندخلوا لهم على ال ordinateur، لا عاد شيء، وما نمشيو لهمش تيجيونا هم. كيفاش باش يجيونا؟ باش يصدموا علينا بدبابه؟ بوليسيه رانا. ولو فرضنا صدموا علينا بدبابه سي حموده، احنا الدبابة نتاعنا اقوى منهم.